السلام عليكم. هنا رانا في مضيق البوسفور. هنا النقل نشط جدا، يربط بين الجهتين، كل ربع ساعة كل 10 دقائق كاين النقل. كاين السفن الكبرى، كاين الصغيرة، كاين في كل وقت. يعني هناك نشاط، يعني حياة نشطة. Voilà رانا في ال bateau تاع اللي ينقل الأشخاص والناس. هذيك هنايا كاين الكافي تاع القهوة وين يديروا يشربوا حليب تيسربيو. من ال côté هذا كاين premier étage، deuxième étage. Hava fazla farklı şükür olsun. Ben böyle bakın şimdi şartlardan baktım ki bayağı bir fark var yani. Böyle uzun gözüküyor yani, değil mi? Fark yok. Değil mi? Çekti bak. هذا l'arrêt هنا الأول. هذا l'étage deuxième. هذا la terrasse. Voilà.